اسمحوا لي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول مرة كندير فيديو فاس. المهم هنايا لتحت دابا فين جالس انايا كاين لتحت منحدر بزاف، ولتحت كاين واحد الشعبة دايزة من هنايا، كاين الدغموس، ما عرفتش واش كتسمعوا النحل، كاين نحل كيجي هنا لهاد النوار ازهار وداكشي، كياخد داك الرحيق، عرفتي كتسمع الصوت ديال الفراخ الصوت ديال النحل. هاد البلاصة هادي كنجي ليها زعما اغلب الوقت كنجي ليها، زعما ما عرفتش كيفاش نقول لكم، بحال شي حاجة كتاكل تاكل وما كتشبعش والو، خصني ديما نجي لهاد البلاصة هادي، كنلقى فيها راحتي، كنلقى فيها السكون، كنلقى فيها كنتصالح مع نفسي هنا. والله عايشين في stress وعايشين في الزحام، التلوث، الحظية، الحسد، الحقد، الغم. شوف والله العظيم هادي ما عندها ثمن، هادي شوف ما عندها ثمن، واخا تخسر عليها ماتش هادي شحال طيارة باش تجي لهاد البلاصة تريح. كون كان الوقت غنجيب شي لعيبة هنايا، شي بوطة صغيرة، وغنعمر واحد البراد ديالاتي هنا، دايزو الكلام، رياح احسن من اوتيل ما عرفت فين كاع، في لاس بالماس ولا لاس فيغاس ولا سويسرا، عندها واحد الطعم في شي شكال هاد. غادي ملي كتجي للبلاد، انا التراب ديالي، هاد اللحم ديالي تربى منين؟ تربى من هاد الارض هادي، من هاد الارض، من هاد التراب، يعني ديما كيجلبك واحد البلاصة. دابا انا فيا جزء من هاد التراب وهاد الارض، يعني كنتمي ليها، ما كنتميش شي بلاصة اخرى من غيرها، واخا نمشي ما عرفت فين، ديما كيجلبني هاد، ما عرفتش كيفاش نشرحها. المهم ديما كان واحد كيجي هنا للطبيعة وداك الشيء، زعما كيتصالح مع نفسه بخير والله، يريح يسكت ما يهضرش ما والو، يريح، كتسمع السكون، السكون عنده صوت، والله الا عنده صوت. هاد الحجرة اللي مريح عليها، هاد الصخرة، إلا مشات التهودات. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. كلشي بأجال، سبحان الله العظيم. شو دابا أنا خليت الدار، خليت الوالدة وخليت خواتاتي وداكشي، وجيت هنايا باش ندير لكم هاد المحتوى، باش نعيشكم هاد الطبيعة وهاد الجمال وهاد الخلق ديال الله سبحانه وتعالى. نشوف انا كيريح الواحد وكيبقى يتذكر والله العظيم، كتجي كتذكر الله سبحانه وتعالى. كتكون في المدينة مع غادي جاي stress، الزحام، جري نجري عليك، النعاس، فيق، جري، خدم، كول، نوض، طاف، جري من هنا الساعة، جري. عرفتي واحد الوقت الدماغ كيتبلوكا، ما كتفكرش في الله سبحانه وتعالى. والله العظيم بعض المرات علاش الله دار لينا ديك الصلاة، كل مرة خصنا نرجعوا باش نخرجوا من هذاك ال cercle، هذاك الدائرة المفرغه، باش نخرجوا منها، يخرجنا منها الله سبحانه وتعالى، وعطانا في كل وقت. بحال دابا تصلي الظهر، تصلي العصر، المغرب، داكشي كتخرج منها. برا ما عندهمش هادشي، كيعيشوا زعما واخا يبان لك عندهم امكانية داكشي، والله الا عيشه ضنكه، ما عندهمش، الا ما عندوش ايمان بحال هكا. هنايا بعدا ملي كتجي هنايا هاد البلاصة كتريح وكتسكت وكتبقى تامل، بحال هكا كتبقى تشوف، كتقول شو الله سبحانه وتعالى العظمة ديالو داكشي، كيفاش خلق هاد الجبل كبير ودار هذيك الشعبة من الهيد دايزه، كيفاش هاد النبات وهاد الدغموس كيفاش خلقوه، كيفاش كل نواره خلقها، الشجر هنا والشجر داكشي ماشي عبث، حتى حاجة ما عبث، كلشي بميزان. كتلقى هنا الزيتون، هنا هذه هنا، وهنا كاين كائنات عايشين اللي حنا ما كنعلموش، الله اللي كيعلمهم. وكل وحده عندها الرزق ديالها، كل وحده عندها رزقها ومكتوب لها داكشي، ما كتعبش فيه، خصها كتحرك باش تقلب. والله كيعلم، تصور كيعلم كل حاجة عباد الله، كل حاجة. ديك الذرة l'atome ولا مع ال noyau ديال l'atome وهداك الشيء اكثر من هذاك الشيء كيعلم كل حاجه. يعلم لك اش كتفكر، واش غتفكر، واش كنتي كتفكر، واش شنو ناوي، واش غادي نقول لكم. الهضرة الاخرى هي ربنا خلقتنا وإنا من الشاهدين أنه لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة. وكنفتخر أنايا بأني ربي عطاني هاد النعمة ديال الدين الإسلامي. أنا كنشوف الناس كيفاش عايشين برا، والله العظيم عندهم كيصوروا الملاير الملاير في العام، والله إلا عيشة ضنكة. كيجي الصباح عنده الشركات الويل وسخ الدنيا هذا كما يقولوا. كيجي الصباح يخدم، كيمشي في العشية، كيريح داك السبت والحد، في العام كيريح شهر. اش من حياة ملاير عباد الله وما ممتعش. هادشي ما كيشوفوش، هادشي ما عندوش الوقت باش يشوف. انا ما عنديش وما خصنيش، والحمد لله. شو هاد النعمة اللي عطانا الله، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. واسمحوا لي الا طولت عليكم، وكاين شي ناس ما غاديش يحملوا هاد الهضرة، هذوك ما كنتسوقش ليهم، ولا ما عجباتوش هاد الهضرة ما يشوفنيش وما يتبعش معايا الفيديو ديالي. وانا ما كنمشي ندير حتى شي واحد قنب على عنق ديالو كنجلبو عندي. اللي بغى يشوف مرحبا، اللي ما بغاش يشوف شغلو هذاك، ولا ما عجبوش الحال ينسحب او لا ينصرف. وكنتمنى الدعم شوية وشوية ديال واحد فهمتي، بحال واحد كيصاوب شي حاجة وكيوجد يوجد يوجد يوجد، وفي الاخر ما كيلقى حتى شي كلمة ديال الشكر او شي كلمة زوينة ولا شي نقد ولا شي حاجة، صافي كيمل. بحال شي واحد كيطيب ولا ما عرفت كيصايب شي حاجة، يوجد يوجد، وحتى واحد ما كيقول ليه هذه خايبة ولا هذه زوينة ولا كتلقاها بحال في مثال، كتلقى دوك اللي كيعايروا ولا كيسبوا، هذوك كاينين، هذوك موجودين، دوك الحقودين الحسودين اللي ما كيبغيوش الخير للناس وما كيبغيوش يشوفوا الناس بخير وعلى خير، حيت كيتألموا، ما كيبغيوش. قد ما شافوا الناس ماشي تلي ولا فقراء ولا مرض ولا شنو، قد ما هو كيناس مرتاح، وقد ما يشوف شي واحد يكون مسك عليه الله ونعم عليه الله بالصحة والسلامة، ولا عاطي الله شي زوجة صالحة ولا شي ولاد صالحين، ما كيتهناش. المهم حتى حاجة ما كتدوم، الواحد يبغي ديما الخير كيلقى الخير، اللي كيلقى الخير، اللي كيبغي الخير كيلقى الخير، واللي بغى الشر كيلقى الشر. يلا السلام عليكم، واسمحوا لي طولت عليكم.